بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. القصة هذه حدثت في منطقة القصيم. هذا رجل عنده مزرعة ويبحث له عن عامل يشتغل عنده في المزرعة، وسأل ونشد وقالوا واحد يبي يشتغل عن عامل في المزرعة الفلانية. يقول تواصلت أنا وكفيله وقلت أبيك تنقل العامل هذا على كفالتي، قال خلاص. يقول يوم سألت على العامل قال عامل كويس وشغله زين، العامل من الجنسية شرق آسيا. يقول أنهينا إجراءات نقل الكفالة وخلاص وجاء عندي في المزرعة. يقول بدأ يعمل، علمت الأشياء الأساسية وهو عنده معرفة، ولكن في أشياء خاصة فيني علمت عليها. يقول شفت العامل حزين، كل ما أجيه له ضايق الخلقة حزين، وأسأله يا كومار وش فيك؟ قال عمي أنا كفيل الأول باقي لي عنده 3000 ريال رواتب متأخرة ولا أعطاني إياها، وأنا ظروفي في بلدي يعني سيئة جدا واحتاجها، وكل ما كلمته وتواصلت أنا وياه قال لي مالك شيء عندي، أنت مخرب بعض المعدات وعندي بعض الشغلات من هالكلام، وأنا والله يا عمي ما اشتغل ما خربت شيء. يقول فأنا أخذت رقم الكفيل واتصلت عليه قلت يا فلان، قال نعم. قلت العامل عندي ضايق الخلقه وباقي له 3000 وهذيلا جايين طال عمرك يفرق عندهم الريال واحد، فأرجوك رجع. إذا قال لا أنا عندي معدات الآن قاعد أصلحها بسبب أن العامل هذا خربها. قال يا أخي العامل هذا جاي من شرق آسيا وأنت جايب معدات الحديثة، يمكن هذا الحمد لله يعني من الأشياء اللي تحسب في خسائر المزرعة مو في على العامل. يقول كل ما كلمته مرة مرتين لقيت ردوده ما هي طيبة، ولكن هالعامل هذه 3000 هذه مؤثرة عنده. يقول والله إن حتى إخواني وضيوفي إذا جو قالوا كلم راعي مزرعة هذا قل له يرجع فلوسي. يقول يقعد ينتظر شو اسمه ضيوفي ولا إخواني ويعطيهم رقمه، اتصل عليه خله يعطيني حلال. يقول وأنا والله متأثر من هذا العامل متأثر. يقول وارجع ثاني مرة أكلم كفيله. قلت يا رجل اتق الله، الرجل في حاجة ماسة. قال يا حبيبي لو له قرش عندي أعطيته إياه، الفلوس هذه يا دوب أنها تغطي إصلاحات، وهذاك مقتدر عنده مؤسسة أو شركة فيها معدات وفيها طال عمرك خيره واجد. قلت له مقدمه ولا مأخره. يقول ما، ولكن هالعامل كانت مؤثرة فيها 3000. آخر شيء وصلت الحل قلت شوف أنت أنا بيدفع 1005 أنا بدفع لك 1005. تمام. يقول كفيله الجديد يعني ودي يوسع صدره. دق عليه صار يقفل الخط في وجهه مرة مرتين ثلاث. يقول يئس العامل هذا كل يوم. يقول جاء ذاك اليوم ضيف عندنا أخوي الكبير. يقول يوم جاء أو أخوي اللي أصغر مني يوم جاء قال يا عمي، قال نعم. قال أبغاك تروح معي للعامل هذا أو تكلمه لي للكفيل حقي. قال والله ما دام أخوي الكبير ما قدر عليه ماني بقادر، لكن على قولته قال الله يسرك. يقول يوم جاء ذاك اليوم ويجيه اتصال من بلده ولهم في حاجة ماسة، ويرجع لكفيله الجديد قال يا عمي، قال نعم. قال أنا عندي ظروف صعبة وأنا محتاج هالفلوس هذه. يقول كنا ذاك اليوم عصر ثلاثاء تونا مصلين العصر. يقول قلت للعامل ادعي ربك ان الله يرد. يقول اول مره اقول له للعامل ادعي. يقول هو العامل يتوجه للقبله قال يا رب انت في معلوم انا هذا نفر ياخذ 3000، هذا 3000 حق اولادنا حق اسره انا، يا ربي خليه يرجع. يقول بهالاسلوب اللي البسيط المليء بالدموع. يقول بكى العامل، يعني يوم بكى سبحان الله أنا والله وراه واسمع كلامه بكيت. فيقول قاعد يبكي يا رب هذا ياخذ فلوس حقي أنا 3000 ريال راتب 2 شهر هو ما في يجيب، يا رب خليه يجيب. أنا إنسان سوي صلاة، أنا إنسان سوي. يقول يدعي هاك الأدعية اللي الحقيقة هو بكى قاعد يصيح. يقول يوم سلم شافني ولا أنا على قولة القائل تأثرت تأثر شديد، خلاص أنا عزمت إني أعطيه، لكني قلت ايش رايك؟ قال نعم. قلت اتصل عليه الآن. يقول واخذ جوالي واعطيه اياه ويتصل عليه. يوم اتصل عليه اعطاني اياه. يقول وانا يلهمني الله ببعض الكلمات وادعي له. يا رجل اتق الله والله للعامل ما ادري ايش هذا. يقول ثواني بين دعاء وبين هذا قال كم رقم حسابك؟ يقول الكفيل القديم ومره الله دعاء فك الامور كلها. يقول كم حسابك؟ يقول يا اخ عبد الله والله اعطيه رقم حسابي 3-4 دقائق الا هم حول لي 2000 ريال. حول لي قلت زين 2000. يقول وانا ازيدها 1000 ريال
وانا عبد العامل قلت ترى ال 3000 ريال الان موجوده عندك، تبيها كاش ولا تبيها؟ قال يقول هو يسجد شكر ويفرح الله أكبر. يقول فرح شديد ما بعده فرح. يقول كل من دخل مزرعتي هاك اليوم فلوس يرجع فلوس يرجع فلوس يرجع فلوس يرجع. فسبحان الله. يقول الدعاء واثره يا اخي عبد الله والله العظيم، بين دعائه وبين اتصالي وبين تحويل الفلوس ما اخذنا ربع ساعه وثلث ساعه حتى دخل المبلغ حسابي. من هذا الكلام يا اخوان اثر الدعاء. حتى هذا العامل البسيط اللي جاي من شرق اسيا وشوف نظافه قلبه واطلع الله على قلبه سبحانه، استجاب الله وسخر له كفيلا انه يرجع. الامر الاهم ان الله سبحانه وتعالى رزقكم هالعماله تخدمكم في بيوتكم، في اماكنكم، في شركاتكم، في محلاتكم، جاي من ضنك، جاي من ظروف، تارك عياله، تارك ابوه، تارك امه، دافع ما وراه وقدامه، ويجيك عندك وانت بخير وبنعم. هذا رزق ساقه الله لك. إذا شفت العامل الصالح اللي يؤدي عمله بالشكل الصحيح أد راتبه وعطه إياه وزد، والله ما تعطيه خير لك وله، حتى لو تزيده. ترى هذا من أعظم الصدقات يا أخوان. في ناس الآن على أطراف مدينة الرياض يشتغلون في مشاريع ويشتغلون في حصى ويشتغلون، شوف درجة الحرارة كم الآن، يصل 40 ويمكن في عز الصيف تصل 50. اركب سيارتك وروح تفقدهم وانت طالع للبر وانت رايح المشروع، انت رايح خذ معك كرتون ماء، خذ معك لبن، خذ معك فاكهه، خذ معك على قولة القايل. في احد المطاعم في مدينه الرياض في جنوب الرياض سوى مبادره جميله جزاه الله خير، يطلع بسوزوكي صغيره سياره فيها 200 وجبه ويروح للعمال في محلاتهم ويبيعهم باسعار زهيده. هذول مساكين قاعدين يشتغلون في حفريات، يشتغلون في طرق، يشتغلون في تمديد كيابل بين المناطق. هو يروح عند الزديه ويروح عند مشاريع. يقول اذا جينا العمال، يقول لي صاحب المطعم والله العظيم منهم يشتهون حبه الرز. يقول نحط الوجبه ب 11 ريال فيها ربع دجاجه ورز ومرقه ومعها مويه ومعها علبه زبادي. يقول ماسكين سرع علينا. يقول يجي بعض الناس المحسنين ويشتري هذه كلها 100 وجبه ب 1000 ريال، تعال لك تغدي لك على قولة القائل 100 شخص ب 1000 ريال. و100 شخص محتاج مسلم جاي وتثر معه ال10 ريال وال11 ريال. فيا اخوان من نعم الله سبحانه وتعالى ان هالعماله وهالناس اللي توافدوا علينا نحن على قولة القائل نمثل الاسلام خير تمثيل ونتصدق عليهم ونقوم بواجبهم على اقل تقدير، نعطيهم رواتبهم في اوقاتها ما ناخذ منها. يا رجل هذا الرجل خذ له 3 قعد العامل هذا 3 شهور وشوف شلون تعطينا 3000. يمكن عنده ابو مريض، يمكن عنده ولد مريض، يمكن عنده ظروف صعبه، ما تدري وش يجيك من الاثام ومن على قولة القائل الدعاء عليك. أسأل الله العلي العظيم رب العرش الكريم أن ينفع بهالقصة، وجزاكم الله عني كل خير. الله يجزاك خير أبو عبد العزيز. والظلم ولهان من يسمع الظلم يعني وخاصة للأجير اللي قال فيه الرسول صلى الله عليه وسلم عليه أعطي الأجير حقه قبل أن يجف عرقه. يعني أنا أعتبر أن هذا من أكبر الظلم اللي ممكن يرجع عليك أثره بالدنيا وهو على مبلغ مثل هاللي أنت تقول 3000 ريال، أما يجي عيالك شيء ولا يجي حلالك شيء ولا كذا على مبلغ مثل هذا. ما هو مثلا انه 300,000 ولا 3 مليون ولا 3000 قادر عليها مثل هذا. والله يجزاك خير ابو عبد العزيز، معودنا على القصص اللي منها فوائد. الله ينفع بها. الله يعطيك.